السلام عليكم. قلع النواظر نسيتهم. البارح وحده دارت لي تعليق، قالت لي جاوك شابين، جيت كي الطبيب بالفرحه رقدت بيهم. غادي نقنعهم بيهم وكاع. نرجعوا للموضوع تاعنا. العياشي ما تبقاش قلب لي راس انايا كل 15 يوم تجي تطبل عليا كي اللويسي. واش كاين؟ ترامب اعترف لينا بمغربيه الصحراء، راه يعترف لك ولا راه يعطيك قوطي ياوورت؟ انا اشتغل ياوورت لمدة الصلاحية نتاعها تقعد 15 jours. اعترافات هادو ولا راه يدير لكم التطعيم ولا التلقيح؟ ولا ترامب العالم كاع يعرفها بلي courtier تاجر، يعني يخلي الحروب هادو تاع روسيا وايران ودول الخليج والامارات والسعوديه، يمشي عندهم زيارة غير نص نهار يحلفوا عليه: والله غير تشد هذه الطيارة هذه، والله غير تشد هذا 400 تريليون دولار. شغل صداقه. ترامب يبغي اللي يكمس له في يده ويحلف عليه، يبغي من الحيده هو. كيما جداتك اللي ساكنة برا مسكينه هذه، كي تمشي ترقب عليها ايوا دير لك شوية كرموس، شوية بيض تاع العرب، شوية مطلوع، وتزيد لك ديك 10,000 هذيك الخضرة هذيك تاع صحاب الحوت باش تركب وسلم على امك، دير لها هاد الصويلحات. ترامب يبغي هكا. انت شا تمد له؟ تمد له الكيف ما يكميش الزطله هو، تمد له لاتاي ما يشربش لاتاي هو، شرب الشامبانيا. الشامبانيا انت غالية عليك، فيك الكريدي، انت المملكة تاعك فيها الكريدي. شا تمد له؟ الاراضي؟ انت بروحك خاصك الارض وهو تاني خاصة الارض. هو عنده الربايب، ربايبه الكيان الازرق تا هما خاصهم الارض. انت استحفظ غير على مراكش وفاس وطنجه، بالك يديوها لك طنجه. وك déjà الاسماوات تاع الشوارع كاع بدلوهم. وريني تشوف الشارع تاع علال الفاسي، الشارع تاع علال الفاسي مشى، نلقاو غير شارع ايدي كوهين، شارع شارون، شارع شارون، شارع عثمان كوهين. حاول غير على هذيك 400 متر اللي باقيت لك ارضك كاع راح. ولا بقى تتبع الصحافة المخزنيه، دوك تدخلك في حيط. اعلام مخزني، على بالك المصادر تاعهم مين؟ المصادر تاعهم التعليقات منا تاع les vidéos نتاوعنا، من اللايفات تاع الجزائريين، parce que النظام الجزائري راه يلعب première division، ça y est تاهل ال Champions League مع الامم المتحدة وهذوك البلايص اللي كاتبين فيهم لا يترك في متناول المروك، في متناول الاطفال. بقى تما حاشيها الروح بهذيك الشحراء في مغربها والمغرب في شحرائه، ولا عزاء للحاقدين وعاش سيدنا. دابا سالينا. مين ساليت؟ علاش راك قلب لي راسك؟